qui dit bonjour docteur. اهلا، اهلا وسهلا، bonjour ك. قالوا لي عنك انه اشطر ophtalmologue بالبلد. تسلمي لي، merci merci. فمشان هيك جيت لعندك لانه بدي اعمل عملية بعيوني. ايه اكيد، اهلا وسهلا، بنفحصيك وبنشوف شو المشكلة. Oh mon Dieu كيكي. يمكن يكون معك myopie او astigmatisme. Oh mon Dieu كيكي، لا لا هاي ولا هاي. Hypermétropie. Non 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 non، ولا هاي. لكن شو المشكلة مدام؟ المشكلة صار لي زمان بعاني منها صراحة، من وقتها ما تجوزت، يعني على طول جوزي بضل يقول لي هيدي الجملة، هلكني فيها طوشني، انت كيكي عينك ضيقة، فقلت خلص بدي اخلص منها لهالجملة، مشان هيك جيت لعندك حتى وسع عيني. Mon Dieu كيكي، شكلي بالمحل الغلط، كان مفروض روح عند خياط، ما هيك؟